شباب أرجو المتابعة والاشتراك ولايك مشان الفيديو يظهر للجميع وكلياتنا نستفيد. شباب رابط الموقع مثبت بأول تعليق، بس انسخوه من أول تعليق وحطوه على جوجل كروم واشتغلوا على الموقع براحتكم. السلام عليكم، كيفكم شباب؟ اليوم جايب لكم موقع جديد لزيادة المتابعين على التيك توك وعلى كل مواقع التواصل الاجتماعي. راح ادشرلكم الرابط في أول تعليق. هاي الموقع، خلينا نفوت نتعرف عليه. أول إشي بنفوت على الموقع، تسجيل دخول، تسجيل، نكتب بريد إلكتروني جديد، كلمة مرور، كلمة المرور الفوقاني نفس التحتاني، نتخطى تخطي الروبوت، تسجيل دخول، سجل معنا، نعطيه تأكيد للعنوان البريد الإلكتروني، لحاله بيتأكد تلقائي إذا موجود هو عندك على الهاتف. شباب خلينا نتعرف سوا على الموقع. أول إيش بنفوت لهون، في عندك سحب من الموقع إذا ردت تسحب منه، تجديد، فيك تضيف له كمان، يعني تشحن له. خلينا نفرض نحن بدنا نسحب دولار، تعطيه تحديد المبلغ دولار، تحديد، إيه، بيقبل معك كل البنوك انه يدفع له. إذا تحول على ال Perfect Money، إذا تحول على الدولار، تحول على اللي بدك اياه. خلينا نرجع، حتى فيك كمان تشحن إذا ردت. ايوه هون عندك النشاط، ايوه هون ايقاف العمليات، ايوه هون العمليات المكتملة. انا لسه ما عندي ولا عملية مكتملة. خلينا، انا من ناحيتي بدي امشي على المجاني. نعطيه توظيف، بنيجي على التيك توك، بنضيف حسابنا التيك توك. هلا بنعطيه اضافي، اضافي، اضافي على حساب التيك توك. بنضيف حسابنا التيك توك، راح يجيب الرابط وارجع حطه هون. شباب هذا الرابط هلا بننسخه وبنروح على الموقع، بس شرط بده يكون في عندك 9 فيديوهات على حسابك. إذا انت ردت تعمل حساب وهمي عادي ما في مشكلة. نروح ننسخ، نعطيه ربط، عم يقوم بالتدقيق، تم الربط. هلا انت يهون عليك بس تحدث الجنس، تعطيه اختيار اللغة، الرمز، حي الله شي، بتعطيه حفظ، بدي يتحقق، اشترك، الحصول على رابط. هلا بيعطينا رابط، نعطيه اشتراك، اعطانا. بنتابع اول واحد وبنرجع على الموقع، يفحص، يقوم بالتدقيق، تمت العملية بنجاح. وهاي هلا ايوه ما معنا ولا دولار. ايوه من نقوم بأول عملية، منتابع، نرجع على الموقع، نعطيه يفحص، تمت العملية بنجاح. نجي ل ايوه هون على السحب، المصاري تبع المتابعة ما بتنزل، بس بدك تفتح VPN. انا رايح افتح VPN وارجع. السيفون كل العالم تعرفه، بس نزل برنامج السيفون، افتح VPN وحط على دولة امريكا، اعطيه التالي. شباب انتو فيكن تحققوا دخل من ورا هذا الموقع، يعني مثلا وحتى فيكن تضيفوا حساب تاني. يعني مثلا ايوه هون بنيجي على التوظيف على التيك توك، نعمل اضافي، فيك تضيف حساب تاني. ايوه هون بتضيف حساب تاني وهمي اذا ردت. فيك حتى كمان تضيف حساب انستغرام وتليجرام، وفيك تضيف كل الحسابات. يعني ايش في عندك دغري بتنسخه، بتحط، بتضيف حساب بتنسخه وبتصير تشتغل عليه شباب. يعني والموقع مثلا بدولار فيك تجيب 1000 متابع، ما هو دولار يعني دولار ونص، فيك تشتري شي 1000 متابع. تمام شباب. شباب النقاط اللي يمناها هلق بدنا نعمل فيها مهامي، وبنروح على المهام، كل المهام. بنفوت على التيك توك، هاي التيك توك بدنا مشتركين، بنحط رابط حسابنا، هاي حسابي الأساسي، رابط حسابي الأساسي. النوع، أيوة هنا معطينك مثلا المستخدمين اللي بدك إياهم، مستخدمين الذين تحققوا منهم في بطء، مستخدمين، المهم يعني أنت المستخدمين اللي بدك إياهم. في مستخدمين من روسيا، في عندك يعني من كل أنحاء العالم هن بيعطوك إياه. في عندك مستخدمين بيجوك بسرعة، وفي مستخدمين بيجوك يعني بطيئين، في عندك كمان مستخدمين رخيصين. اي حسب انت يعني اللي بدك اياه. اذا مستعجل بتختار السريعين دغري بيجوا لعندك. في عندك مستخدمين من ايران، حسب يعني المستخدمين اللي بدك اياهم. ولنفرض انا بدي من اسوأ نوع، المهم مشتركين. هلق الألف ما كملت الدولار، شايف؟ خلينا نحط كل شي معانا. ولنفرض شقد بيجيبوا؟ بيجيبوا 40. نعطيه تحقق، تحقق، تمت العملية بنجاح. نجي على المهام. هلق نشيطين، بس بعت لي اياهم بيعطيني اياهم. ايوه هون بيكتب لي تمت المهمة بنجاح. هلق كنا نشيطين قيد العمل. انا اخترتهم من أسوأ، مو من أسوأ نوع يعني، انا اخترتهم بطيئين في المتابعة، بدهم لبكرة لحتى يتابعوني هدول 40 واحد. هات نشوف الرصيد اللي ضل معانا. ضل معنا هذا الرصيد هيك يعني، يتابع، تتابعه هو بيتابعك، انت بتتابعه هو بيتابعك. فيك حتى هذا التحقق منه دخل يعني مثلا اذا ردت، وفيك تشحن وتبعت متابعين. يعني الموقع كتير جيد انا برأيي. سلام شباب، لا تنسوا المشاركة مع الأصدقاء.